طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت هل فعلا شكل الأرض مسطح؟ بدأ هذا الاعتقاد بالانتشار في بدايات القرن التاسع عشر، بعدما أجرى الطبيب والكاتب الإنجليزي صامويل روبوثام تجربة أسماها مستوى بحيرة بيدفورد، حيث أنه أطلق قاربا يحمل علم في بحيرة بيدفورد واستمر بمراقبته من الضفة. وبعدما قطع القارب مسافة 9 أميال فقط، كان القارب والعلم لا يزالان في مجال رؤيته، فظن أن هذه التجربة دليل على سطحية الأرض، ونشر ذلك في كتابه زيتيتيك أسترونومي، مؤكدا أن الأرض ليست كروية. وعرض حينها نموذجا لشكل الأرض المسطح، وهي عبارة عن قرص يتوسطها القطب الشمالي ومحاطة بجبال جليدية. هذا النموذج لقي رواجا عند البعض، وبدأوا بتبني هذا الاعتقاد، ومع مرور الوقت أسست مجتمعات مختصة لمن يؤمن بأن الأرض مسطحة. ومع كثرة نشطاء هذه المجتمعات ظهر الاختلاف حول نموذج الأرض، فالبعض يؤمن بأن الأرض قرصية ومحاطة بالجبال الجليدية حامية المحيطات من أن تنسكب خارجا، وآخرون ادعوا بأن الأرض محاطة بقالب مغلفا كل ما عليها لكي لا يقع شيء. فكر بالموضوع كأنها أشبه بقطعة كرة الثلج. وحتى تتضح الحقيقة، دعونا بداية نفترض أن الأرض مسطحة فعلا. عند حدوث ظاهرة الخسوف، وهي حجب الأرض لأشعة الشمس عن القمر، فإن الظل الظاهر على سطح القمر يجب أن يكون مستطيل، لكن ما يحدث في الواقع هو ظهور ظل هلالي، والذي يمكن أن ينتج بسبب الانعكاس من شكل دائري. ولو كانت الأرض مسطحة لرأينا السفن وهي ذاهبة في الأفق تصغر شيئا فشيئا، لكن ما يحدث في الواقع هو أن السفن بعد ابتعادها لمسافات أكبر من مجرد 9 أميال نراها تغطس في الأرض بسبب انحناء سطحها. ومن أوائل الشعوب التي أثبتت كروية الأرض هم الإغريق، عندما لاحظ الفيلسوف أرسطو بأن الأجرام السماوية تختلف من مكان لآخر على سطح الأرض، ولو كانت مسطحة لرأينا النجوم نفسها من أي مكان على سطح الأرض. تعاقب الليل والنهار دليل دامغ على كروية الأرض أيضا، فنموذج شكل الأرض الذي تعتمده المجتمعات المؤمنة بسطحية الأرض يصور لنا بأن الشمس والقمر يحومان فوق الأرض، وعندما يصبح يوم هذه الجهة تكون الشمس فوقها والقمر بالجهة الأخرى، مدعين أن شعاع الشمس أشبه بمصباح المسارح، فأهل هذه المنطقة سيستطيعون رؤية الشمس لكنهم لن ينعموا بنورها. الأدلة الواضحة على كروية الأرض لا تتوقف عند هذا الحد، فالجاذبية دليل آخر على ذلك. كتل الأجسام تجذب بعضها بعضا إلى مركز كتلتها وفقا لقانون الجذب العالمي لنيوتن، ومركز الشكل الكروي يكون في المنتصف، فنحن على أرضنا الكروية ننجذب إلى مركزها بشكل متساوي في أي مكان كنا. ولو كانت الأرض مسطحة فإن مركز الجذب سيكون في المنتصف أيضا، لكن لن تكون قوة الجذب متساوية، فسكان المناطق الطرفية سيعانون منها. فلو كنت بأستراليا وأسقطت كرة مثلا، فإنها ستسقط بشكل مائل للمنتصف. فإذا كان الأستراليون يعانون من مشكلة سقوط حاجياتهم بشكل مائل طيلة هذا الزمن، فلا بد أن الأرض فعلا مسطحة.